واش راك دير عبد الحميد؟ مش راك صاير؟ هذا زي شوكولا. الجمعة اللي فاتت قال إيمان كتحول ديك الرشفة كوغي قزيزة شوكولا، وكيلحق عليك في الفطور تعاود تجيك ديك الرشفة كوغي قزيزة بيتزا ولا تاكوس. الإمام يقول هاك. بعدين الكلب كمل. الإمام كاع ما يقولش كيما هاك. الإمام يقول كيما هاك. أصلا أنا ما حافظش عليا رمضان، معوقة. معوقة؟ كيفاش معوقة هذه؟ ما حقش عليا رمضان، أنا كون جيت يحق عليا رمضان راني نخدم وكبير. تسمى اللي مشو كبير وما يخدمش معوق. واه.